بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. بارك الله في صدرك ما شاء الله. إن للمتقين مفازا. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا. ما شاء الله. وكأسا ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله ما شاء سبحان الله. الله ما شاء الله. جزاكم الله احسن الجزاء ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. احسن الجزاء ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. ما شاء الله سبحان الله. حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.
جزاكم الله خير الجزاء يا شيخ. بارك الله في عمرك، بارك الله في صوتك ما شاء الله. وكواعب أترابا ما شاء الله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. ما شاء الله. حسن الصوت ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. جزاكم الله احسن الجزاء ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ، بارك الله في صدرك ما شاء الله. بارك الله في صدرك يا شيخ. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا احسنت ما شاء الله. احسنت يا شيخ. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. جزاكم الله احسن الجزاء يا شيخ. بارك الله في عمرك يا شيخ، بارك الله في صدرك ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه ما شاء الله. ما شاء الله. يوم يقوم الروح. ما شاء الله. يوم يقوم الروح. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة
شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جزاكم الله أحسن الجزاء ما شاء الله. بارك الله في صوتك. नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, शान-ए कुरान जिंदाबाद, अज़मत-ए कुरान जिंदाबाद। يوم يقوم ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان الله. ما شاء الله. جزاكم الله أحسن الجزاء ما شاء الله. حسن الصوت ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ. بارك الله في صدرك ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ. ذلك اليوم الحق ما شاء الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله. أنذرناكم عذابا قريبا. ما شاء الله. حسن الصوت ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إنا
ما شاء الله بارك الله في عمرك يا شيخ. ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله حسن الصوت ما شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر ما شاء الله. والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى ما شاء الله. فجعله غثاء نحوا. ما شاء الله بارك الله فيك. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء جزاكم الله احسن الجزاء. بارك الله في عمرك بارك الله في صدرك ما شاء الله. بارك الله في صوتك وعمرك. نعرة التكبير. والذي أخرج المرعى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى ما شاء الله. فجعله غثاء نحوا. ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك
بارك الله في صوتك. أحسنت بارك الله في صوتك وعلمك. أحسنت ما شاء الله. بارك الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. جزاكم الله خير. إنه يعلم. ما شاء الله. إنه يعلم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما شاء الله. يا شيخ. يا شيخ. ما شاء الله. ونيسرك لليسرى فذكر الله فذكر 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 إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير والآخرة خير والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بارك الله في صوتك. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى
وذكر اسم ربه وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. दुआ इंशाअल्लाह। मैं तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ और रब्बुल आलमीन का भी शुक्रगुजार हूँ कि जिसने इस महफिल को कामयाब किया है। तो तमाम बगैर नाम लिए तमाम अहबाब का शुक्रिया और दुआ गो हो कि अल्लाह सबकी हाज़िरी कबूल फरमाए। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره ولك الحمد على كل حال. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما ولا تجعل منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا طالب علم الا وفقته ولا طالب علم الا وفقته ولا عاصما الا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. बैठ जाएं तमाम अहबाब बैठ जाएं। भाई पीछे हो जाएं, भाई पीछे हो जाएं। भाइयों को मेहमानों को जगह दें, मेहमानों को डिस्टर्ब ना करें। भाई स्टेज से पीछे हो जाएं, मेहमानों को डिस्टर्ब ना करें। मेरे भाई मुसाफिर का मौका दे देंगे, भाई पीछे हो जाएं, परेशान ना करें भाइयों को। कफारा मजलिस की दुआ पढ़ें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। भाई मेहमानों को